فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم رب العرش الكريم يا الله يا فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم رب العرش الكريم يا الله يا الله فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم رب العرش الكريم يا الله يا فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم رب العرش الكريم يا الله يا الله فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم رب العرش الكريم يا الله يا الله فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم رب العرش الكريم يا الله يا فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم رب العرش الكريم يا الله يا الله فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم
رب العرش الكريم. يا الله يا فتعالى الله الملك الحق. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. رب العرش الكريم. يا الله يا فتعالى الله الملك الحق. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. رب العرش الكريم. يا الله يا فتعالى الله الملك الحق. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. رب العرش الكريم. يا الله يا فتعالى الله الملك الحق. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. رب العرش الكريم. يا الله يا فتعالى الله الملك الحق. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. رب العرش الكريم. يا الله يا فتعالى الله الملك الحق. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. رب العرش الكريم. يا الله يا فتعالى الله الملك الحق. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. رب العرش الكريم. يا الله يا فتعالى الله الملك الحق.
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم رب العرش الكريم